من تجي تريد تنام اعتبر النوم قيامتك. انت صير منكر ونكير على نفسك، انت صير ملك الحساب على نفسك. ايش عنده منكر ونكير وياي اذا انا ضابطها؟ شو يسألني مثلا؟ اني نفسي جاي اربيها على ايدي. من قبل لا انام اقعد ويا نفسي، قلت اوقفي، سويت اليوم؟ انا شفت بعضهم تدري شو يسوي؟ دفتر صغير هذا بالربع او مفكرة صغيرة، كاتب ترضوا مثلا اليوم ايش قد بالشهر؟ كذا 10 2000 وهيك، كاتب الساعات مالته بالورقة، دفتر، قاعد بالخمسة، من 5 6 7 8 9 10 11 12 1 2 لحد ما ينام مثل ب12. كل ما تعبر ساعة ما بيها معصية يكتب صح، ينسى ويرتكب معصية يكتب نفس المعصية، يقول ساعة ب11 صرت عصبي بالبيت نسيت روحي، بالوحدة باوعت على صورة محرمة. من يريد ينام صحيفة أعماله ياهي، هاي صحيفة أعماله صحيح؟ هي هاي صحيفة أعماله، هاي صحيفة أعماله مال اليوم. يجي يقولها تعال يا نفسي ليش ارتكبت هيك شيء؟ يقف بين يدي الله يقول له إلهي أنا اليوم نسيت وارتكبت هذني الخمس معاصي، أنا تائب إلك بعد ما عيتم. شوية يندم، يكض السبحة فت 70 مرة يقول استغفر الله ربي وأتوب إليه. إذا بحيل يقرأ مناجاة التائبين، إذا يقدر ينزل له دمعة ندم بين يدي الله ويقول له باكر ما عيتم. اليوم إذا مرتكب 10 معاصي ترى باكر ما يظلن 5. بس إذا ناسي وإذا ما له دخل وإذا ما علي يتراكمن مولانا.